وليدات الاولى بكالوريا، راني عارف باللي اكبر مشكل غتواجهو هاد السنة هو اللغة الفرنسيه، la langue française. ما تخافش، غادي نكون معاك طيلة الموسم الدراسي من اليوم حتى الليلة ديال ال régional. وهذا الشيء علاش راني وجدت ليه واحد ال programme ناضي غادي نخدموه انا وياك. خليني في البداية نقدم لك نفسي. معاك prof فارس يوسف، غادي ن partager معاك l'expérience ديالي ديال 9 سنين في التعليم و5 سنين ديال التعليم عن بعد. donc اجي نعرفوا شنو هي الطريقة المثلى اللي توجد من خلالها ال régional. اكبر مشكل كيعانيو منه التلاميذ ديال الاولى بكالوريا هو la base. غادي نعاود نخدم معاك كاع الدروس ديال la base اللي غادي تحتاجهم في الاولى بكالوريا. par exemple، الدرس ديال ال discours هو واحد الدرس اللي كيعتمد بنسبة ديال 100% على la conjugaison، وكنلقاو بزاف منكم عندهم مشكل كبير في la conjugaison. هادشي علاش غادي يكونوا حصص فيهم كاع الازمنة اللي غادي نحتاجوهم في الاولى بكالوريا، من ال présent حتى ال conditionnel passé. وهكا غادي نمشيو مع اي درس غادي نقراوه في الاولى بكالوريا، غادي نخدموا له la base ديالو، و après عاد غادي ندوزو نخدموا الدرس على حق وطريق. الحاجة الثانية هو اننا غادي نديرو l'analyse ديال les 3 heures. هنا كيوصلني واحد la question اللي très importante، واللي هو كيفاش استاذ نقدر نخدم انا ال programme ديال الاولى بكالوريا؟ كيفاش استاذ انا نقدر نخدم les romans، الروايات، La Boîte à merveilles، Antigone et Le Dernier Jour d'un condamné؟ احسن طريقه باش تخدم les romans هي تتعلم دير l'analyse من اي texte يتحط قدامك. من طبيعة الحال غادي تكون هي احسن طريقه، لان عليها مولاي ستة النقيطات في ال régional. عقل معايا، واللي فيها غادي نتعرفوا على كاع les vocabulaires ديال les romans. en plus de ça، غادي ندخلوا للدروس د langue وسط النصوص اللي كنخدموا في les romans. غادي نجبدوا كاع les figures de style، كاع les registres، كاع les temps verbaux اللي كاينين عندنا في النص. en plus de ça، غادي ندوزو la compréhension ديال ال texte، واللي فيها كيتحطوا لنا الاسئلة ديال la compréhension اللي كيكونوا عندي بالضبط في l'analyse. En plus de ça، غادي نتعرفوا على كاع les natures و les fonctions grammaticales اللي عندنا في la grammaire française، وغتعاونكم بواحد الشكل كبير باش انكم développer ال niveau ديالكم في اش؟ la production écrite اللي بلاتي نهضر عليها. وهنا غادي نكونوا جمعنا ما بين la compréhension اللي كيعطيونا l'analyse اللي عندنا عليها 6 points à monter. En plus de ça، غادي نخدموا بطبيعة الحال كاع les fiches lecture ديال les 3 heures اللي عليها نقطة في الجهوي. زيادة على هذا الشيء، غادي نتعلموا كيفاش نديروا نصايبوا la situation de passage، واللي عليها حتى هي نقطة في ال régional، من خلال حالات كثيرة و des exercices اللي غادي نعطيهم لكم تخدموهم وانتم في ديوركم. وفي هاد la situation de passage بالضبط، هنا فين غادي نحتاجو les résumés، وغادي نخدمو واحد ال résumé اللي غادي تكون détaillé. En plus de ça، غادي نخدمو des résumés اللي غادي يكونوا قصارين واللي غادي يعاونوا في المراجعة باش غادي يقرب لك ال régional. شحال قلنا لهادو مولاي؟ هادو 8 د النقيطات في الجهوي. La fiche de lecture عليها نقطه، la situation de passage عليها 2 points، و l'analyse عليها 6 points، واللي المجموع ديالهم هو 8. بقاو لينا 2 points، جوج ديال النقيطات، اللي هي réagir، واللي فيها مفروض عليك انك تعطي le point de vue ديالك. خصك تتعلم كيفاش دير تعبر على وجهه النظر واحد الموضوع اللي غادي يعطيه ليك نهار ديال ال régional، واحد la phrase او جوج ديال les phrases، واحد الجملة او لا جوج. كذلك غادي نخدموا فيهم des exemples من des régionaux. هادو قالوا لهم مولاي 10 ديال النقيطات. مازال لينا 10 النقاط ديال la production écrite، وهي اللي واخده الحصة الاسد في الخدمة اللي غادي نديرها انا وياك. فاش كنقولوا عندنا مشكل في la production écrite، فهنا عندنا مشكل في اللغة الفرنسية باكملها، لانني انا الا بغيت نكون واحد النص، فداك النص راه مكون من des phrases، وهذوك les phrases مكونين من كلمات. اذا كاين اللي عنده خصاص في ال vocabulaire، كاين اللي عنده خصاص في التركيب ديال الجمله، كاين اللي ما كيعرفش فوقاش يدير ال point وال virgule، 3 points و les points de suspension et cetera. Donc هادشي كامل غادي نتعلموه في وسط la production écrite. غادي نمشي معاك دقه دقه من كيفاش انك تقرا ال sujet وكيفاش تخرج le thème. En plus de ça, غادي نخدموا كيفاش نعرفوا شنو هو le plan اللي مطلوب منا. غادي نخدموا كاع les plans اللي عندنا في ال programme: plan simple, plan dialectique, plan concessif, plan analytique, et cetera. وغادي نعطيك كاع les différences اللي كاينين بيناتهم. En plus de ça, غادي نخدموا des exemples. غادي نكتب انا وياك des textes argumentatifs دقه دقه. غنعلمك كيفاش دير l'introduction، كيفاش تصوب développement، وكيفاش دير la conclusion ديالك. En plus de ça, غادي نعطيك كاع les liens logiques اللي غادي تحتاج، وكاينين عده اشياء وحدين اخرين، وكاع les techniques اللي غادي تحتاجهم في la production écrite. هادشي غادي نخدموه مع التلاميذ ديال الحضوري في centre فارس هنا في مدينه فاس. En plus de ça, التلاميذ اللي بعادين على مدينه فاس من طنجه للعيون، حتى نتوما بامكانكم تستافدوا من هاد les leçons عن طريق تسجيل في عرض ال français ou le baccalauréat. وهاد العرض هو اللي كيوفر ليك هادشي اللي قلت ليك سابقا باكمله. الطريقه ديال الخدمه كتكون على الشكل التالي: كنكونوا مجموعين في واحد ال groupe sur Facebook. هاد ال groupe هي المنصه اللي كنحط لكم فيها les leçons، وكيكونوا من 3 حتى ل5 الحصص في الاسبوع. الحصص كيكونوا عباره على des vidéos بجوده عاليه ou bien des lives اللي كيكونوا فيهم الاجابه على جميع التساؤلات ديال كاع التلاميذ. Donc هادشي كامل اللي سبق لي ذكرتو كله غادي يكون عندنا في ال groupe ديال فيسبوك. En plus de ça, غادي يكون عندنا واحد ال groupe sur WhatsApp. هذا ال groupe غادي يكون privé, fermé، خاص بالتلاميذ اللي مسجلين معايا في العرض. وهذا ال groupe غادي يكون مفتوح 24 ساعه على 24 ساعه، 7 jours sur 7، بمعنى من نهار غتدخل ال régional حتى لاخر نهار ال régional، حتى نعرف النقطه اللي جبتي. كذلك في ال groupe ديال الواتساب كيكونوا نقاشات، اللي عنده شي سؤال كيحطو تما وكنجاوبوا عليه، بمعنى كتكون مواكبه يوميه لجميع التلاميذ من نهار تسجيل حتى لاخر نهار في ال régional. وهذا الشيء كامل بواحد الثمن اللي هو رمزي جدا مقارنه ب l'effort اللي غادي نبذل معاك في هذا الموسم الدراسي. اذا الا كنتي انت باغي تجيب des bonnes notes بحال النقاط اللي باينه قدامكم، وهادو des notes ديال التلاميذ ديال السنوات الماضيه اللي خدمنا معاهم بنفس ال programme، donc اشنو كتسنى؟ اي واحد بغى يتسجل في عرض ال français ou le baccalauréat يصيفط كلمه عرض هذا الرقم الواتساب، وغادي نصيفطوا لك الطريقه ديال التسجيل وكاع الاثمنه المتوفره. السلام عليكم ورحمه الله، تهلا ليا في راسك.